هنا. يونس مشى هرب وخلى لاله حاده هنا في الرباط. خلاني هنا ما عرفت ندير راسي. لاله حاده. نعم ولدي. هذه هي القلوشه. هذيك هي هنا كاينه القلوشه. القلوشه هذيك القلوشه. طنجيه. السلام عليكم المشاهدين ديال واقع المعاش، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي درتو مع الصحة؟ كي دوزتو شوية لاباس؟ الله يحفظكم. قول لهم ها انتم على الواقع المعاش ولا تيقدم هذا الشيء الروتينات. ها انتم راه جابت القلوشه. القلوشه اش من قلوشه؟ صافي عرفتي شنو اختي الاخر هاد النهار هذا راه صافي قلبات لها هذيك قلبات لي هذه الرفيسه مع داك الشيء. قلبت لي مزيان، خلطوا لي خلط بزاف. وكي جاك الرباط امي؟ غزال والله ما سخينا نمشيو بالله وين والله ما سخينا. ايوا ما حتى تيجيبوا لنا الماكل طايبه معدله وكل شيء، الله يكثر ويخلف عليهم، ما تنضربوا لا تماره لا والو. ربي يحفظك. ايوا ما غادي يعجبناش الحال. ربي يحفظ اختي لطيفة. الله يحفظهم ويسترهم ويجيهم الافات. المتتبعين ديال خويا انس كي دايرين؟ بخير لاباس عليكم؟ مرحبا بكم ومرحبا بنا تاعنا عند خويا. مرحبا بك اختي، ونتمنى من المتابعين ديالي حتى هنايا يدخلوا عند الاخت لطيفة ويديروا لطيفة فلوق وخوله فلوق وخوله فلوق. ندوروا عندها. ظريف مسكين وحق الله، ملي جا بزاف ديال المساعدة كيهز يصور لي انا، يصور الخوله، يصور البنات، والله الا انسان ظريف. مساكن عند لهم القنوات كانوا مخربقين لهم وصاوب لينا مسكين شحال من حاجة، ورانا شحال من حاجة. الله يرضي عليه، الله يرضي عليه بحالو بحال ولادنا ويخلي لك والديك. امين. ومرحبا بكم في اي وقت جيتوا للرباط، والله العظيم راه بحالك بحال. الله يكبر بك، الله يكبر بك، الله يكبر بك اودي لطيفة، الله يكبر بك اختي. اوه خلاص معنا لاله شوميشه، دابا هذه هي شوميشه ديالنا. شوميشه ديالنا خويا انس، اليوم لينا الشرف بنا في القناة ديالك. تا انا ليا الشرف اختي. المتابعين ديال خويا انس، الله يكبر بك، من الصغير حتى الكبير، الله يكبر بك. شكرا لكم على التتبع ديالكم، نتمنى تشوفوا la vidéo من الاول حتى الاخر ان شاء الله، وتديروا لي les partages، les j'aime، les commentaire ات زوينين كما تشوفوا. حنا العائلة كلها اليوم كتصور فقناه خويا السعامه. كان علينا نجيبوا الوصفة هنا ونصور، ماشي مشكل. الوصفة راه باقا مدرقه دابا، راه المتابع باقي تيتسنى شنو هي هاد النهار. نمشي ونصب هنا حكم كنت في المحل نصبتها تما ياك، وطيبتها تما كاينه، لحقاش طيبتها الفران ديال الضو، مولفين كنصيفطوها الفرناتشي، الساعة ما كانش ليا الوقت. ملي قالت الفرناتشي غتكون فاش هاد القضية. لا لا لا، كاين اللي ما غيعرفش، كاين اللي ما راه بزاف المتابعين تبارك الله ولاو عند اختي خوله، يزيدوا حتى المتابعين اللي عندي انا عاوتاني، يزيدوا حتى هما يدخلوا عندها ويشاركوا عندها خوله فلوق واختي لطيفة فلوق. الله يجعل ربي يسر لهم. ادخلوا عندهم المشاهدين ديال واقع المعاش، راه مشروكين ديال مربوحه وما الواقع كلشي مشروك، دخلوا عندهم تبارك الله. بعد نوبه تقول لي راه جينا من عند امي حادة ومن عند بصحتكم بصحتكم وراحتكم. ودابا عاوتاني غادي نزيدوا ديال الواقع المعاش. صراحة كاع العائلة ديالكم تحياتي ليها من الصغير حتى الكبير. الله يكبر بك الوالدة ديالك والوالد ديالك، والله العظيم الصراحة واحد الناس طيبين. الله يكبر بك. لازم غنجيو نزوروكم. مرحبا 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 اختي خوله، كنتي مرضتي وداك الشيء كنا عندي الساعة. مرحبا اختي خوله، والله مرة اخرى وغنجيو. مرحبا بكم على الراس والعين اختي، مرحبا بكم. انا ال live حتى ترى ما عندي ال live ات ديالي ما كاين غير يا الصغيورات يا مديورات يا بعدا بالضحك. انا حتى الليل عاد تنهضر عليه ضروري، واخا يتلح في الصباح تنخلي حتى الليل. كيفاش لك تعليق سلبي انس؟ والو واخا يقولوا غدا العيد انا والله داكشي الحنا ولفنا تقبل اي حاجة. تعجبوك ال live ات لطيفة؟ والله الا زوينين، زعما انا كنتفرج فيهم وملي كنتي تنكتبوا لك غير بعد نوبات وراكي عارفه تيطلع دغيا داكشي ما كت قول والله الا انا وهشام كنا كنتفرجوا وتيكتب لك قريتي مش عرفتي دغيا كي نحيت ماشي ماشي بحال كاع تيغلبوا عليك. انتم قدمي لنا اختي الاطباق. هادو المقبلات، هذه تكتوكه، هذا الزعلوك. لا لا عرفتي شنو ديري اختي خوله، وسمحي لي واخا دابا انت راك هي شوميشه ديالنا. هذه اول مرة لاله حادة هي اللي غادي تقدم، هذه هي اللي غنديروا في العنوان، اول مرة لاله حادة يا ربي يعطيك الرضا. امي حادة راه بالعكس تفايل من عند، راه هي تبارك الله هي اللي يخليك مناش تعلمنا من الامهات. ربي يحفظك اختي لطيفة، ربي يحفظك. هذه تكتوكه ديال المطيشه والفلفله مخلطه غزاله على مزيناتها، مطيشه والفلفله الحمراء والفلفله الخضراء وداك الشيء مخلط زوين. وهذا الروز مشرمل. غزال ما شاء الله. شوفي الا كانت شي حاجة ماشي هي ديك قوليها. الروز ماشي. هذا الرز بالدجاج وهذا زعلوك ديال الدنجال. شوفي كي داير تبارك الله ما شاء الله. غير هذه الشوفه ديالو تتشهي. وهذه بطاطا مشرمله ومسلوقه ومشرمله، ها انتم تتشوفوا. وهذه الشلاضه راكم عارفينها، salade marocaine. هذه راكم عارفينها سلطة مغربية مخلطه، فيها l'avocat، فيها مطيشه، فيها كلشي، كلشي مخلط، الخيار فيها، البصيله فيها، هذا الزيتون خلاص راه لا حتى راه كتموت على الزيتون. كنموت عرفتي لا تنموت عليه غزال. كيفاش ترقد سميتو ما كيجي لا فيه لا ملح لا حتى شي حاجة. جاية للرباط غنخليوها تنوض تعجان وتنوض مسكينه راه عيات وجابت مسكينه الخبز. ها هو شوف كي دايرة الخبز على مزيناتو، خبزه في الفران ديال برا، جاب بحال الفران ديال المسيرة. والله الا بحال المسيرة. حيت الخبز برا درتو في الفران ديال برا، ديال برا، ديال العوادات. والله يا المتتبع العزاز. صافي ديال الزنقة دوك اللي دارتو عجنتو صافي حتى الرباط يديروا بها. اللي دار اختي خوله في دار وحق الله مرضي الوالدين، مرضي الوالدين. والله يجيب شي متابع نعم سيدي يكون. امين يا رب العالمين. على جميع المسلمين. لا ما تشوفوهاش خلاتها. لا هذه بلاتي، نشوفوا القلوشه اش فيها. لا بلاتي هذيك امي عادل. لا بلاتي شوية، لا غير بلاتي شوية نشوفوا القلوشه اش فيها ان شاء الله. بلاتي شو مع الوسخة جيبيهم ليا. لا خليها تغسل. لا يلا انا ندوزهم. انا ديال خلات بلاصتها بسلامتها. الا بسلامتها. تا هشام، تا هشام خلا بلاصتو. هشام راه في مكناس اليوم. ودابا عرفتي شنو؟ دابا كلشي امي حادة، دابا كلشي تيسول تيقول تيبقى يقول في الفيديو فين راه هو المربوح، فين راه هو المربوح، فين راه هو المربوح. راه هو ما كاينش اسيدي، المربوح راه مشى تيقلب على تيقلب على والله داكشي اللي كاين. ما كاينش، ما عرفنا فين هرب، ما عرفنا فين هرب، ما عرفنا فين مشى. يونس مربوحه مشى هرب وخلى لاله حتى هنا في الرباط. خلاني هنا ما عرفت ندير راسي. لا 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 كاع ما تقلقي، انا معاك. شفنا ديروا في مختفون. قلت لامي حادة زعما جلسي معانا. كاع ما تقلقي، انا معاك وانا ماشي مرحبا بك، مرحبا بك. الله العظيم اللي شاف الله يرضي عليك. ظريف انس والله. والله الا حنا ملي شفنا باقي ما عمرنا كاع زعما هكا جلسنا حنا وياه. وهذا ملي في التكريم ديالك تعشى معنا في الطبلة حتى السي بوجمعه شكرو والله العظيم كل شيء شكرو. والله الا راه مصر كاين غير برا تنصورو وضروا راسو بزاف وراه تكا. ايوا خليه مسكين الله يا رب. والمهم المتابعين العزاز دابا الكماله ديال الفيديو ان شاء الله غتشوفوها عند اختي لطيفة ولا اختي خوله؟ عند خوله، عند خوله فلوق. غادي نكمل مع الفيديو نصوروا لها انا ان شاء الله. يخطيك انا ان شاء الله مزيان ان شاء الله تدعموها. شوف حنا كاملين رحنا بيكم باش موجودين وبالدعم ديال وبيهم باش طالعين وبيهم الله يرضي عليك اولدي. الدعم ديال الله، نتمنوا ان شاء الله ان المتابعين والمتابعين ديالنا الله يخلي لينا تمي حادة دايرين الناس كيديروا الناس بوجهها وتيدخلوا عندنا. الله يكبر بك، الله يرضي عليهم، الله يدير مقامهم في الجنة ان شاء الله. قسم الا شرفونا كاع اللي تيدير بوجه الله يعمل سيدي ربي يدير مقامهم في الجنة. تيقول لي جيت من عند امي حادة هنا ولهيه. مرحبا. المهم المتابعين غتكملوا كمال هذا الفيديو ان شاء الله وغتعرفوا شنو كاين في القلوشه. اييه خوله فلوق دخلوا عندها ان شاء الله وشجعوها ان شاء الله. هذا كان المتابعين وتحياتي لكم وشكرا لكم والله يسر لكم. لا واحد اللي صور بحال بحال ماشي حتى مشكل. خلاص الاخت خوله وداك الشيء راه بلا ما نوصيكم عليه، لا ما نوصيكم واحد هي غنوصيكم. لا تنوصيهم وترضي عليهم. فين ما جيتي اخويا انس مرحبا بك صور. والله انا ما كنتش عارفه زعما تدير هكا هادشي، ما ملي جينا انت صور عاد. والله ما عرفت انا ديك المريه. انا قلت غير اللايفات انا تندير والله الا داكشي اللي سحب لي. لا ينوع شوية المتتبعين. قلت وقيله انس ما بقاش كيدير فيديوهات هكا فلوغات. لا غير انا تندير غير اللايفات انا، غير العيالات ديال الديورات ديال المكورات ديال السوا. كدلع في باش اش بغيتي كدلع في باش ايوا المهم انا اللي حد نعطيهم التحية باش نساليو الفيديو. والله ما كنقاد شي خولة حاجة. فهمتي؟ وبنات اختي وعيالات خوتي تبارك الله تا هما كينظفوا دابا. بزاف. لا ولي في العيد راه اختي راه ليلة هي تبارك الله. هو امي حادة خاص يكون التنظيم اللي طيب واحد يغسل المواعن. تبارك الله عليكم ما شاء الله. فهمتي؟ هذه شخصية تطيبي وتغسلي المواعن ما شاء الله عليكم تبارك الله عليكم. ايوا المهم نعطيو للمتابعين التحية. السلام عليكم يا المجاهدين. تبارك الله عليكم. شجعوا خويا انس راه ظريف والله العظيم لا ظريف.